Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. اليوم في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على relevé d'élection. يعني سي لا بروميير ايتاب دو لا ديكلاراسيون دو لا تي في. يعني خصنا نعمروا في هذا لو رولفي هو الاول عاد باش نديروا ليه ديبو في لو سيت اوفيسيال ديال لي زامبو سامبل تي في. اول حاجه عندنا دينوميناسيون ولا لو ريزو سوسيال، يعني لو نوم دو لا سوسيتي. باغ اكزومبل عندنا بيتا صار، عندنا ليدونتيفيكاسيون فيسكال، التعريف الضريبي اولا الجبائي. لاني عندنا 2021 وعندنا البيريود. حنا كنخدمو بالريجيمونسيال دونك كنديرو شهر 10 هو لو موا دو ديكلاراسيون. وعندنا لي ريجيم دونكيسمون دونك كنديرو واحد، اولا الا كان ريجيم ديبي غنديرو جوج. اول حاجه في هذا الطابلو عندنا لوغدر دونك كلاسا، وعندنا لا فاكتور نيميرو، عندنا ديزينياسيون، عندنا المونطو اور تاكس ديال لا فاكتور، عندنا لا تي في اي المونطو تي تي سي، عندنا ليدونتيفيكاسيون فيسكال ديال لونتربريز، عندنا ليبيليت فورنيسور، عندنا لي سي اف، وعندنا الطو تي في، وعندنا المود دو بايمون، وعندنا لا دات دو بايمون، وعندنا لا دات فاكتور. هادو هما لي زيليمون ولا لي كومبوزي ديال هاد الطابلو. دونك غنخدموا على هاد ليكزومبل ديال هاد الفاكتور لي يعني تقريبا لي فاكتور ديال لي سوسيتي كيكون بحال هاد لافورم. كيكون عندها اللوغو الفوق، كتكون النيميرو دو فاكتور، كيكون الفورنيسور اللي هو اللي باع، الفورنيسور اللي شرا، اي لو نوتيفيكاسيون على لو فورنيسور اللي دار الكرياسيون ديال لا فاكتور. باغ اكزومبل حنايا في هذا لو كا عندنا واحد لاشا ديال لي مارشونديز، دونك الفورنيسور اللي عطانا هاد الفاكتور يعني ضروري يعطينا لي زانفورماسيون فيسكال على لا سوسيتي ديالو، سوا لي سوا لي سي او، سوا لو ريجستر دو كوميرس اكسيتيرا. يعني هاد لي زيليمون تري امبورطون. اول حاجه عندنا نيميرو دو فاكتور، عندنا لوغدر غنديرو فيه 1. دونك عندنا لو نيميرو فاكتور في هاد لوكا عندنا فاكتور 101، دونك غنسيزيوه في النيميرو دو فاكتور. عندنا ديزينياسيون باغ نو، يعني لونتربريز كدير لو كوميرس، دونك غنعتبرو هاد لي زيليمون كاملين سون دي مارشونديز. دونك غنديرو في الديزينياسيون غنديرو مارشونديز. فوالا، وغنعمرو لو مونطو اور تاكس. لو مونطو اور تاكس توجور في الفاكتور راه هو لا ديرنيير نيت فينونسي. الا كاين ما كاينش لو ريدكسيون فينونسي دونك غيكون لو نيت كوميرسيال، لا ديرنيير نيت كوميرسيال. دونك في هاد الحاله عندنا لو نيت فينونسي، يعني عندنا واحد ليسكونط، دونك هو لو نيت فينونسي هو لو مونطو اللي غادي نحطو في هاد المونطو اور تاكس. فوالا، المونطو د لا تي في اوتوماتيكمون خصنا نكون سيزينا لوطو باش يحسب لا تي في اوتوماتيك. في هاد لوكا عندنا لو تي في لوطو دو تي في 20%. دونك المونطو د لا تي في غادي يساوي لنا المونطو اور تاكس فوا، يعني فوا لوطو دو تي في، دونك 9502.39 مضروب في 20%. غنديرو لا فورمول باش يعني توجور يبازي عليها، تبقى لنا ميموريزي في هذا الفيشيي. دونك عندنا لي زوطخ اليمون اللي غنعمرو هو ليدونتيفيكاسيون فيسكال لا سوسيتي اللي هو لو فورنيسور اللي شرينا عندنا لا السلعه. توجور راه كيكونوا لي زانفورماسيون ديال هاد لو فورنيسور ولا ديال هاد الفاكتور كيكونوا لتحت، يعني با دو فاكتور يكونوا لتحت. فهاد لوكا باغ اكزومبل عندنا ليف اولا اللي كيتسمى ليدونتيفيكاسيون فيسكال ديال هاد الفورنيسور، عندنا فيه 8 زيرويات. او لي زوطخ انفورماسيون اللي كيكونوا راه كيكون لي ريجستر كوميرس، كيكون لي سي او، كيكون اكسيتيرا، تليفون، لادريس. دونك عندنا ليف فيه 8 زيرويات.
عندنا لي سي او كذلك، يعني باغ اكزومبل. وعندنا لي بيلي فورنيسور هو لو نوم ولا لا ريزو سوسيال ديال هاد لا سوسيتي اللي بعتنا لا مارشانديز. فهاد لوكا عندنا هاد هاد السلعة، هاد لا سوسيتي كتسمى سود كوميرس. دونك غنطابيوها في لا ريزو سوسيال ولا ليبري دو فورنيسور سود كوميرس. وعندنا المويان دو بيمون، عندنا نديرو ان باغ اكزومبل حيت هاد لي ريغلومون اون اسبيس تخلصات اون اسبيس. عندنا لا دات فاكتور هي 14 شهر 10. وعندنا اوتوماتيكمون حتى موين د ريغلومون في لو ميم جو. حنايا في هاد غير باغ اكزومبل. دونك توجور الا لي فاكتور اللي هما تخلصوا اون اسبيس ال دوا توجور ما يفوتوش ما يديباساوش 5000 درهم، يعني في المونطو ديالهم 5000 درهم بار جو. عندنا لو ترونسبور بالنسبه لا فاكتور، يعني لمي فاكتور نيت غير كاين عندنا يعني لو دو زوبيراسيون. عندنا ترونسبور حيت هو عليه لو طو دو في 14%. دونك غنسيزيو المونطو اور تاكس ديال هاد لو ترونسبور اللي هو فيه 250 درهم. لوطو غادي نديرو فيه 14%. اوتوماتيكمون المونطو تاع في مع تي تي سي نحسبو اوتوماتيك. ليف مع لي بي فورنيسور راه لا مي فورنيسور نيت، دونك غادي يكون نفس ليف وغادي يكون نفس لي بيلي فورنيسور وغادي يكون نفس لي سي ونفس يعني الموين د ريغلومون غنديرو حتى هي 1. ولا دات فاكتور مع دات بيمون غتكون نفس. فوالا الطابلو هكا كيكون. دونك ابخي كتحسب لو توتال ديال لا تي في ريكوبيرابل. دونك في هاد لو كان عندنا 1935.340. هذا هو المونطو ديكلاري في لا تي في ريكوبيرابل. دونك من هنا تقدر دير واحد ليستيماسيون ديال تي في دي شحال غتلقى فيها. باغ اكزومبل تشوف مثلا لي زونكيسمون ديال لا سوسيتي في هاد لو موا ودير عليهم لو طو مثلا باغ اكزومبل يعني غيكون طو نورمال 20%. دونك كتحسب تي في 2